السلام عليكم البنات، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير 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 وعلى خير. كدايرين؟ هانيين؟ كيبقيتو من الخلعه؟ كدايرين والديكم؟ كدايرين عائلتكم؟ كلشي مزيان البنات؟ الله يرزقنا حسن الخاتمه، والله يرحم دوك اللي ماتوا، والله يجعل مثواهم الجنة ان شاء الله يا ربي، والله يغفر ليهم والله يرحمهم، واللي باقين الله يطول في عمارهم والله يشافيهم. وهادشي اللي غنقول البنات، والله العظيم يعني صراحة مساكن، يعني الفاجعة ما كناش متوقعينها كاع، والحمد لله ولله الحمد البنات. الله يكتب مكاتب الخير. الصراحة حنا ضرب عندنا هادشي في كازا، ولكن ماشي بحال دوك المناطق الاخرين، يعني تارودانت ومراكش ومناطق اخرين البنات ضارب فيهم بزاف، ومساكن الناس بزاف تكرفصوا تكرفصوا تكرفصوا. الله يرحمهم والله يعوضهم. كاين اللي ماتوا لهم وليداتهم، كاين اللي ماتوا لهم والديهم، كاين اللي مات لهم العائلة ديالهم. صراحة بقاو فيا البنات واثروا فيا، كذبش عليكم. يومين اش من نهار الجمعة البنات ما حطيت شي فيديو، حتى حطيت هذا دابا، يعني حتى اليوم الثلاث. الصراحة البنات والله بقاو فيا، والله يرحمهم. هادشي اللي غنقول، الله يرحمهم، هادشي اللي كاين. المهم البنات، جيت هنا شاركت معكم الغدا ديال بنتي، درت لها شوية دجاج وشوية languettes وشوية الروز وهداك العنب وشوية الفريز وخبيزه البنات ديال البلبوله. هادشي البنات اللي كتشوفوا فيه، والله قسما بالله ما كيتكال بالله. هادشي اللي كتشوفوا فيه كنصيفطو بحال هكا، كتاكل منه واحد شوية وكيعاود يرجع ليا، كتعاود تردو معاها، ولكن ما عندك ما ديري، ما كتاكل ليا والو كاع بالمره، غير كنحاول معاها وصافي. ايه والله سمح لينا. صافي وجدت لها البنات هنايا الغدا ديالها بالليل، الصباح ما كنساليش باش نوجد لها مع الصباح، واصلا كيجيها ال transport كيجيها شوية بكري، كيجيها مع 8، كيهزها هي الاولى، ما جاتو هي الاولى في الطريق، كيهزها هي الاولى عاد كيمشي يهز الوليدات الاخرين، وماشي مشكل البنات. صباح الخير عليكم، كدايرين؟ كصبحتو مزيان؟ اليوم ناضت ابرار فرحانه، هذا المدرسة اليوم النهار الاول ليها، هذا فرحانة ما قدها فرحه. شوفوا البنات ابرار شكيكيره والحالة مستيكيه على الحاله. المهم دابا خرجت انا وياه هنا في الصباح، كنتسناو في transport تيجي، وابرار فرحانه. نتوما شوفوا قريعات الماء وشكيكيرها والضفيرات بحالها وكتضحك، انا كنهضر معاها وكتضحك، فرحانة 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 بزاف. صافي ها هو ال transport ديال البنات جاي، جافتو جاي بقى تضحك تضحك تضحك. اليوم اول نهار ليها البنات في المدرسه، شافتو جاي وكتضحك، اول مرة غتمشي في ال transport. وكانت حيت كانت في واحد هذا، كانت في واحد l'école كانت هنا حدايا قريبه ليا بزاف، كانت كنديها انا، ما عمرها ما مشات في ال transport، اول مرة وفرحانه البنات ما قدها فرحه حيت غتركب. هنا البنات غتركب القدام، ما بقاتش كتركب في اللور. ركبت نهار اللي كانوا جاو داوها فيه، كانوا غير يلاه كيقادو هكا في الدراري وكيتفاهموا معاهم وهذا، كانوا جاو داوها صافي وصافي ضاخت ليهم. ركبت غير نهار التسجيل، نهار مشيت سجلتها جابوها ليا معاهم، نهار التسجيل جابوها ليا صافي البنات، وضاخت ضاخت ضاخت صافي. من تما قال لي صافي، قلت ليه راه ما تركبهاش اللور راه كدوخ صافي. قال لي صافي ولا دابا كيركب القدام، كطلع نيشان القدام. هنا البنات بقيت شحال وانا داويه معاه مع السائق، يعني شحال وانا كنتحاور وياه، كيقول لي حنا مهلين لك بنتك وحنا هادي وحنا هادي، وكنشكرو هنا بزاف من هاد المنبر صراحه. ومدرسة زوينة ومؤسسة زوينة واساتذه زوينين، ويعني وكلهم كلهم كلهم زوينين، المديرة زوينه، كلهم معاملة الصراحه. ايوا هادشي اللي كاين البنات. صافي دابا ابرار هنا غتمشي. انا مشيت برا المدرسه. صافي البنات، غنرجع دابا، والله عيانه وما قاده ما قاده زعما ندير حتى شي حاجه. نرجع غنضربها بواحد النعسه حتى ديك 10 ولا 10:30 وغادا نفيق. برا اصلا ما كتشاطنانيش، ما كتجيني في الغدا ما والو، كتبقى النهار كامل. صافي، هذا هو الفيديو ديالنا. كنتمنى البنات تدعموني، وبسلام عليكم و bye bye.